ليش يعني مو ميسي لبس بشت بقت على الملكة اليزابيث ما لابسه عبا؟ اقول هاي الملابس حلوه، يعني مبينه جديده. اقول لك عافيه يمه، انطيني فد شي حلو على ذوقي. هسه اضبطك، شوفي هذه هسه تطلع عليك تجنن. يا عزل عزاج، اني لابسه العباه تجيبي لي هاي؟ شنو هاي؟ وش بيها هاي؟ تنوره قصيره. ولك رشا، عندها اولاد، شلون تلبس تنوره؟ بدي لبسيها للرجال، يعني انت بعد شو هسه ما طارده ولدك؟ مو زوجتيهم طلابه؟ تقضي لك يومين حلوين ويا الشايب قبل ما يموت. انطيها عبايه، انطيها عبايه يا معوده، ايش تسوين انت؟ قابل هي بالمتوسطه. هاي العباء مال الملكة اليزابيث. هجم بيتك وبيت كذبك، الملكة إيزابيل تلبس عباه؟ ليش يعني مو ميسي لبس بشت بقت على الملكة اليزابيث ما لابسه عبا؟ هاي حلوة، أشكرك، سجليها علي. حجية شو نسجل؟ سجلا وسجلا وسجلا، ادري شفتينا مهاجمات ونسجل. هاي شبيك؟ ايش قد نعيسات؟ فدوة العينشن، تساعدن عمتشن فدوة. انا شايفه الناس تجدي فلوس مو cosmetic يا حجيه. أقول لك التي أم التجميل. شكو؟ أريد دكتورة مال تجميل. يا انا انطيك عنوان ام يوسف. يا أم يوسف طبيبة مال تجميل؟ لا، سوي لك سحر حتى رجلك يشوفك حلوة.